الجديدة إكسبريس، جريدة محلية مستقلة. الخبر من قلب الحدث. الإشعاع ديالها السنوي اللي كتقوم به الكلية المتعددة التخصصات، اليوم كننظموا الندوة الثانية ولا الدورة الثانية للندوة الدولية لحقوق الإنسان اللي سبق درناها السنة اللي فاتت. اليوم درنا واحد الندوة على العنوان ديالها هو الحكامة الدولية الديمقراطية والحقوق الإنسانية. أي علاقة؟ أكيد أن العلاقة وطيدة وكبيرة بين الحكامة وحقوق الإنسان. من خلال هذه الندوة إن شاء الله غادي نحاولوا أننا نوضحوا حسب الدستور الجديد للمملكة 2011 العلاقة بين ميكانيزمات الحكامة والحقوق الإنسانية، لا الفرد ولا المؤسسات ولا المكونات ديال المجتمع ككل. الندوة غادي تدار إن شاء الله بشراكة مع الشركاء ديالنا. كاين المرصد الدولي لإعلام حقوق الإنسان، كاين اللجنة الجهوية لحقوق الإنسان سلطات الدار البيضاء، دخلوا معنا بالتعاون بعض المؤسسات كالمرصد الوطني لحقوق المتعلم، كجمعية عدالة، ككل الجامعة ديال مولاي سليمان ببني ملال. والهدف من طبيعة الحال أننا نحاولوا نغنيو الحقل الثقافي بمجموعة من الأفكار، بمجموعة من الاقتراحات، ونشوفوا الوضع الراهن، ونشوفوا كأكاديميين وغيكونوا معنا إن شاء الله الرحمن الرحيم حتى بعض ذوي الاختصاص، حقوقيين ذوي الاختصاص، نحاولوا نركزوا الاهتمام ديالنا في إطار يعني ثقافي، في إطار أكاديمي، إيجاد بعض الحلول ولما لا نقترحوها إن شاء الله باش تتخذ بعين الاعتبار في اللجان الخاصة بحقوق الإنسان هنا إن شاء الله بالمغرب. أستاذ عبد العزيز شفيق، عميد الكلية المتعددة التخصصات بالجديدة، مرحبا بإخوة الصحافة. بالنسبة لهذا الملتقى أو الدولي اللي كتنظموا الكلية المتعددة التخصصات اليوم، هو في الواقع كيتمحور حول الحكامة الديمقراطية وحقوق الإنسان. أي علاقة هاد يعني التظاهرة العلمية اللي كينظمها الكلية المتعددة التخصصات اللي كتجي كتظاهرة ثانية بعد التظاهرة اللي تم تنظيمها السنة الفارطة في نفس الموضوع حول حقوق الإنسان، واللي كتجي في الواقع باش تأكد على الاستراتيجية ديال المؤسسة اللي خدات من هذا محور أساسي بالنسبة لتطوير الجانب الأكاديمي وكذلك الجانب العلمي، على اعتبار أننا كنعتبروا هذا المحور هو من المحاور الاستراتيجية اللي يجب تطويرها داخل المؤسسة. وهذا التظاهرة العلمي كتجي كذلك بعد ما تم التوقيع على واحد الاتفاقية ديال الشراكة مع المكتب الجهوي لحقوق الإنسان ديال جهة الدار البيضاء سلطات العام السنة الفارطة، وكذلك وقعنا واحد الاتفاقية ديال الشراكة مع المرصد الدولي لحقوق الإنسان. واخر اتفاقيه كتم توقيعها هو في شهر جانفي الفارط، بالموازاة مع تنظيم واحد التظاهرة علمية اللي كانت تتعلق بالميتي دي زويسي جوستيس، واللي بطبيعة الحال كيلعبوا دور أساسي في المواكبة ديال المواطنين وذوي الحقوق باش يحصلوا على الحقوق ديالهم، والتطبيق ديال الأحكام اللي كتكون خرجت من المحاكم الوطنية. وشكرا. Mais les sentiments sont visibles, sont tellement visibles sur mon regard, dans mon visage, dans mes expressions. Les sentiments, c'est vraiment de la grande satisfaction et d'une fierté d'avoir à servir entre deux pays, le Maroc et la République centrafricaine. Fierté de découvrir un peuple marocain, une jeunesse marocaine vigoureuse, vaillante
et imbus de la valeur qu'ils veulent donner à leur pays. Donc l'impression que j'ai, c'est beaucoup plus une impression de satisfaction, de joie et de plaisir. Parce que souvenez-vous, c'est la deuxième fois que vous me faites l'honneur par votre si aimable invitation, du moins de votre président, pour visiter donc votre belle ville Djedida et spécialement l'université. Mais aujourd'hui, comme on dit, Léo Noukta Djedida. Alors aujourd'hui c'est un peu différent et croyez-moi, la dynamique et le réflexe, si vous voulez, que les étudiants de cette université m'ont dédié à travers le tableau que vous m'avez offert m'ont vraiment touché. Les termes de ce que votre président, enfin le président l'a dit tout à l'heure, me sont allés droit au cœur. Je me pose la question, est-ce que je vais continuer à le mériter? Je l'espère, mais vous me le rendez très bien. Parce que le message que je vous avais délivré il y a combien d'années, aujourd'hui je suis venu, j'ai constaté que tous ces étudiants sont épanouis. Tous ces étudiants ont progressé. On me parle de M1, de M2, alhamdulillah. Donc c'est une très grande satisfaction. Et je ne regrette pas d'être parmi vous et je viendrai toujours quand l'occasion me sera donnée. Merci beaucoup, monsieur. Merci. هو في الحقيقة هذا الكرم فاجأني وهذا التكريم فاجأني بشكل كبير، وأظن بأنه ليس غريب أولا على رجال التعليم الجامعيين الموجودين في هذه الكلية ولا على طلبتها ولا على أطرها، وليس غريب أيضا على شيم أبناء هذه المنطقة التي نعتز بها كثيرا ونعتبرها جزءا من ذاتنا ومن هويتنا على مستويات متعددة. في الحقيقة هذا الموضوع الذي خصصته الكلية اليوم لهذا اللقاء العلمي هو موضوع جديد على مستوى كلية الحقوق بصفة عامة. إنها مقاربة جديدة من الناحية العلمية لحقوق الإنسان، للديمقراطية وللحكامة، وكل هذه المواضيع فيما بينها لها نقط التقاء، وبالتالي هذا اللقاء في رأيي سيعمل من أجل إبراز أن هذه الأشياء هي متكاملة، وأن أيما عنصر من بينها لا يمكن أن يوجد لوحده دون ما العناصر الأخرى، إذ لا يمكن أن نتحدث عن ديمقراطية بدون حقوق الإنسان، ولا يمكن أن نتحدث عن حقوق الإنسان بدون حكامة، ولا يمكن أن نتحدث عن أي عنصر من هذه العناصر الثلاثة دون بشكل منعزل أو بشكل منفرد. ولهذا أهمية هذه الندوة هي تسعى إلى البحث عن الالتقائية بين كل هذه العناصر من أجل خلق نسق فكري واحد يخدم في نهاية المطاف الديمقراطية وحقوق الإنسان. سمير طرابلسي، Professor of Accounting ببروك University بكندا، أنت أستاذ حوكمة ومحاسبة. الندوة ذي الحوكمة الديمقراطية، خاطر من غير حوكمة رشيدة on peut pas créer de la valeur. Et si on peut pas créer de la valeur, on peut pas avoir un service public de qualité. Et donc si on est sérieux pour créer de la valeur, il faut repenser le modèle de gouvernance arabe. يعني أنا في البداية اسمح لي أن نقول تحيات الشعب الفلسطيني، تحيات قطاع الشباب الفلسطيني والجامعات الفلسطينية جميعا وطلبتنا الأعزاء، الشعب المغربي الكريم العزيز، للجامعات المغربية، للطلبة المغربيين. والحقيقة احنا سعيدين لوجودنا في جامعة شعيب الدكالي وتحديدا في كلية التخصصات الجديدة أو المتعددة. المضبوط موضوع الحوكمة اليوم هو موضوع مهم جدا، ولكن للأسف أنه يتم الحديث وكأنه موضوع الحوكمة هو موضوع جديد. الموضوع الحوكمة أو الحكم الرشيد أو أنتم بتسموها بالمغرب العربي الحاكمية هو موضوع في صلب الإسلام. وبكل بساطة أنا كل ما بطلع مؤتمر مشان أنا أوضح الصورة بشكل أسهل، الحوكمة هي اللي مارسها الخليفة عمر بن الخطاب لما جاء أعرابي فلقي الخليفة عمر بن الخطاب نايم بالشارع، وبكل بساطة فقال له حكمت فعدلت فأمنت فنمت. هي الحوكمة الرشيدة الحقيقة. اليوم موضوع الحوكمة هو مهم جدا، واليوم
كلنا نطمح إلى التنمية بأبعادها السياسية والاقتصادية والاجتماعية. وللحقيقة يعني الحكم الرشيد مهم جدا، لا يمكن الحديث عن بعد تنموي حقيقي ينتفع منه كافة فئات الشعب. وتحديدا أنا بدي أركز، يمكن اليوم ورقتي بتركز على موضوع الديمقراطية والحوكمة عند الشباب وأهمية هذه الثقافة عند الشباب، لأنه الشباب العربي الحقيقة هو مغيب وغير مشارك، المرأة تحديدا وقطاع الشباب. وهذا الحقيقة يعني مشكلة، لأن قطاع الشباب في العالم العربي يمثل أكثر من 60%، هي شريحة مهمة جدا. فإحنا لما بنغيب قطاع الشباب وبنغيب قطاع المرأة، فأي حديث عن التنمية سيكون. الحوكمة الرشيدة أو الحكم الرشيد هو مهم جدا، هي في صلب ثقافتنا الإسلامية، هي في صلب عاداتنا وتقاليدنا. هذا الحكم الرشيد اللي في النهاية يؤدي إلى كل فئات الشعب، الحكم للجميع، الشراكة بين الجميع، وهذا في النهاية سيقود إلى التنمية المستدامة، التنمية الحقيقية اللي في النهاية ستعود وتعطي كل ذي حق حق، تعطي الشباب اللي هو حقهم في التعليم، حقهم في العمل، حقهم في الشراكة الحقيقية، وفي النهاية بالتأكيد سيؤدي إلى حياة كريمة ينعم بها الجميع. الجديدة إكسبريس، جريدة محلية مستقلة، الخبر من قلب الحدث.